السلام عليكم ومرحبا بكم في فيديو جديد. كنتمنى تكونوا مزيانين. بما ان ما بقاش بزاف les examens، بديتو تحضروا ولا باقي؟ كاين des préparations ولا ما كاينش؟ المهم الله يعاون اي واحد عنده امتحانات، واللي كيخدم الله يعاونو في الخدمة ديالو. ونذكركم بان 15 نوفمبر، يعني دابا، تفتحوا انك تنزل ال dossier ديالك pour l'équivalence. Donc الناس اللي خصهم يعملوا l'équivalence، هذا الوقت باش انكم تعملوها. كيبقاو فاتحين حتى 15 juillet، ولكن من الاحسن تسردوا بكري. في مارس كيبقاو يردوا عليكم. اللي عنده شي تساؤل، شي حاجة ماشي واضحه، خليها لي في les commentaires ونهضروا عليها من بعد. الفيديو ديال اليوم غنهضروا على ال blocage. Alors الناس اللي شافوا الفيديو ديال الفيزا، اللي ما شافوهش يمشيو يشوفوه. كاينه ثلاثة ديال الاختيارات، 3 options ديال financement اللي هما مهمين اساسيين للفيزا، يعني وحده من هادو خصك توفر عليهم. الاولانية يا اما la bourse، يعني une bourse هي اللي غتقول voilà هادي باش غنصرف على راسي، واما ال garant. وعملت فيديو على ال garant، شكون يقدر يكون ال garant، سيروا شوفوا الفيديو الاخراني اللي نزلت هضرت فيه على ال garant. و l'option الثالثة هي ال blocage. هادو بثلاثة بهم ضروري ما توفر واحدة من هاد الشروط، لان خصك تبين بان انت عندك باش تعيش. ما تمشيش للدولة باش تقول لها اعطيني الفلوس، لان ما غتعطيه لك شي، غتهزك وترجعك بحالك. تا la bourse كنظن ما محتاجاش نشرحها. الا لقيتي شي واحد اللي غيعطيك ديك la bourse، واحد المنظمة اولا هذا، وغتكون اثبات باش انها هي غتكلف لك بالحياة ديالك هنايا ولا بالدراسة ديالك هنايا. النقطة الثانية اللي هو ال garant، كيف ما شرحت في الفيديو اللي قبل، كاينه شروط شكون يقدر يكون ال garant، شحال خصو يكون عنده، et cetera. Et donc من اهم حاجات هي هاد شحال خصو يكون عنده. فبزاف ديال الناس كيكون مثلا عندهم شي واحد كيوفر الشروط ديال شكون يقدر يكون، ولكن ما كيوفرش الشروط ديال الفلوس، اولا ما كيبغيش يعطيهم يعني الوراق ديال les fiches de paie ديالو داكشي، لان voilà هادي كتبقى عاوتاني من الخصوصيات ديال وحدين اخرين، ما كيبغيوش يشاركوا شحال كيتخلصوا et cetera. المهم هذا بالنسبة لل garant وبالنسبة la bourse، ولكن كتبقى لنا l'option الثالثه. l'option الثالثة هي ال blocage. ال blocage، انا عندي الامكانيات ولكن ما عنديش شكون يتكلف بيا. نتينا غتقدر تكلف براسك. غنشوفوا شحال خصنا يكون عندنا باش نتكلفوا براسنا وكيفاش كنعملوا هاد القضية ديال ال blocage. اول حاجه، ال blocage غالبا كيكون في les universités، يعني l'université هي اللي كتعمل ديك ال blocage، هي اللي كتعطيك تعمل هذاك ال blocage. قلت غالبا لان هاد العام تبدل القانون وما بقاتش غير في l'université، وليتي حتى الا كنتي غتقرا في l'haute école، وليتي حتى الا كنتي غتمشي تقرا في une promotion sociale، فين ما قريتي تقدر تعمل ال blocage. وغنشوفوا كيفاش من بعد، ولكن دابا غنشرحوا على l'université هي الاولانيه. غنعطي l'exemple ب l'université d'ULB، واحدة من les universités كبارين ومعروفين en Belgique. فغنشوفوا شنو عاملين على حسب ال blocage. Et entre parenthèses، ولكن الا بغيتو نتكلموا على les universités، نشوفوا شنو هما les universités اللي كاينين francophones، شنو هما les options اللي فيهم et cetera، خليوها لي في les commentaires، comme ça نعرف راه ça vous intéresse. بالنسبة للاثبات، باش تثبت بان راه عندك les moyens، sur le site ديال ULB عاملين لنا نفس الحاجات اللي تكلمنا عليهم. Donc la bourse اولا un prêt. C'est vrai que كاينه le prêt. Prêt هو انك تمشي تسلف la banque مثلا. حنا ما كنهضروش بزاف هادشي، ولكن هذا راه حتى هي option. الاختيار الثاني ديال ال garant بال prise en charge، l'annexe 32. L'annexe 32, c'est le document de prise en charge اللي كيكتبها ال garant. Et قلنا le compte bloqué. Le compte bloqué، كيفاش كتكون ال système ديالو؟ انا غنشرح لكم tout simplement. بكل بساطه، كتخلص المبلغ في دقه واحده، ياك؟ وهما كيبقاو يردوه لك شهر بشهر، فاهمين؟ شحال هو هذا المبلغ؟ كتخلص على اساس 803 اورو في الشهر ديال، يعني كتحسب، عمل 803 وضربها في 12 شهر ديال عام ديال القراية ديالك، وهذا خصك تكون حاطو في الحساب ديال البنكه. وكتزيد عليها، كتزيد على هذا المبلغ هذا 150 اورو. ديالاش هاد 150 اورو؟ بقى ال frais ديال la gestion ديالهم هما ديال l'université، ديك ال service اللي غيعملوه. كتخلصهم عليه ديك 150. 150 ما غيردوها لكشي، ولكن ديك 803 مضروبة في 12 غترد لك مضروبة حتى هي في 12، يعني انت غتحطهم صحاحين وهما غيبقاو يردوهم لك شهر بشهر، على زعما بحال نقولوا باش تصرف على راسك في ديك الوقت هذاك، يعني كيردوا لك فلوسك. المهم ما عرفتش واش فهمتوا الشرح ديالي، ولكن حاولت انني نشرح لكم ببساطه. هذيك 803 هي نفس اللي كتطلب من ال garant. الناس اللي شافوا الفيديو ال garant راه غيعرفوا هادشي هذا. 803 كانت هي المبلغ اللي ال garant كيحسبوا على اساس هذاك اللي غيصرفوا عليك، يعني كيحسبوا بان انت باش تعيش كتحتاج ديك 803 اورو هي اللي غتقدك. هذا هو الحساب اللي عمله حنا نقولوا عمله l'office des étrangers باش انك تقول هذا اللي غيقدهم باش يعيشوا به، فهمتي؟ اذا شنو المراحل اللي كدوز منهم باش تبلوكي فلوسك في l'ULB؟ هذا exemple. Après في l'université اخرين سير شوف على حسب l'université اللي تينا بغيتي. Donc ULB مثلا عامله اول حاجه كتصرد لهم formulaire en ligne، غنخلي لكم lien الا بغيتو تحت. كتعمر ديك formulaire، كتعمل une demande، OK. من كيتوصلوا هما بديك la demande، كيشوفوا اكسبتيوها، كيصردوا لك واحد contrat، كتسني contrat، كيعطيوك formulaire اخر كتعمرو وكتبين بان راه تينا خلصتي، كتعمل واحد الاثبات، OK، bancaire ولا هذا. من بعد ما كتعمل ديك الاثبات كيشبروا هما ديك الفلوس، كيتوصلوا بهم، كيعطيوك واحد ال certificat de solvabilité. هذيك certificat كتحتاجها من بعد ديك الساعه الفيزا. المهم بعد كيعطيوك formulaire اخر وكيعطيوك حتى المعلومات ديالك ديال البنكه ديال على حسب هذاك ال compte اللي بلوكيتي، ها شحال عندك الفلوس وداكشي، واخا تكون حطيتيهم بالدرهم هما غيعطيوهم لك بالاورو. هذا وصافي. وفي الاخر على حسب ديك الوقت اللي هما توصلوا بديك ال compte وداك الشيء كيعطيوك المعلومات ديالك علاش فوقاش غتولي تبقى تشبر الشهريه ديالك وداك الشيء. وبالنسبه للشهريه كيعطيوها لك، ولكن خصك تنزل يعني الاول هذه ديالك قبل 10 في الشهر باش يعطيوك هما الفلوس في 25 في الشهر. الا نزلتيها مور 10 في الشهر غتسنى حتى الشهر اللي ما يجي ويعطيوك 25 ديال الشهر اللي ما يجي، فهمتي؟ ومثلا كيفاش عاملين هما مثلا باش يعطيوك ديال شهر 11 يعطيوها لك في 25 اكتوبر، يعني كيعطيوها لك في الشهر اللي قبل، في الاخر ديال الشهر اللي قبل كيعطيوك ديال الشهر اللي ما يجي. المهم هذا غير كيفاش كيرجعوا لك فلوسك. دابا غنهضروا على l'option الثانيه à part l'université، للناس اللي ما غيمشيوش l'université وما يقراوش هاد les universités هادو اللي عندهم ال blocage، شنو الحل اللي دابا رجع كاين يقدروا يعملوه؟ L'option اللي كاينه جديده هي Studly. Studly.com هو واحد ال site اللي déjà كاينه بالنسبه لفرنسا وكاينه لالمانيا، ودابا رجع كاينه بالنسبه لبلجيكا، وهادشي جديد ومعترف به من عند الوزارات ومن عند l'office des étrangers حتى هو، يعني معترف به من عند الدوله، فهمتي؟ يعني ما كاينش مشكل من هاد الناحيه هادي. طبعا ال blocage كندوزو منه ملي كيكون عندنا الامكانيات وكان ما عندناش شكون يضمننا، كندوزو من هاد الطرق هادو باش كنبينوا بان حنايا عندنا باش نصرفوا على راسنا، وهذا هو الطريق اللي غتقدر دوز منه باش انك تبين بان عندك باش تصرف على راسك. اذا قلنا Studly 100% امن، موثوق وكل شيء، واهم حاجه ما كياخدش الوقت بزاف، فهمت؟ يعني داكشي كيف ما عاملين ال site ديالهم في اقل من 24 ساعه كتقدر تعمل compte ديالك. واهم حاجه من غير انهم كيعاونوك باش تبلوكي ال compte، كاين عندهم deux services: كيتعاون باش تبلوكي ال compte وكيعاونك باش انك تعمل une assurance de voyage de 3 mois. Alors بالنسبه للفيزا كتحتاج ديك l'assurance de voyage. الناس اللي شافوا la vidéo غيعرفوا بان راه حنا هضرنا عليها. هذيك l'assurance de voyage هنا كتقدر تعملها، وهادو parmi les services اللي كيعملوا معاك Studly. Alors باش انك تسجل معاهم مع Studly كخصك تخلص 350 اورو، 350 اورو بالنسبه لل basique. الا كنتي غتعمل ب l'assurance كتخلص 400 اورو ديال التسجيل مع Studly فقط. هادشي باقي ما بلوكيتيش ال compte، تفاهمين؟ Alors كيفاش كنعملو؟ اول حاجه كتيليشارجي l'application ديال Studly وكتعمر ال formulaire وكتسني ال contrat، كتعمل les documents ديالك، le passeport، la lettre d'admission ديال l'université وداكشي، كتعمل la signature électronique. من بعد كتعمل واحد le virement ديال الفلوس. Le compte bloqué. وكيعطيوك واحد l'attestation de compte bloqué اسمها avis, un avis في l'application ديالك. وبطبيعة الحال من بعد كل شهر كتولي تشبر فلوس ديالك ديال شهر، يعني ديك 803. وإلا مشيتي تطلبتي الفيزا وترفضت لك، كيرجعوا لك فلوسك بلا ديك 150 اورو ديالهم. كيرجعوا لك فلوسك غير ديك اللي بلوكيتي بالنسبه اللي كانوا غيبقاو يردوا لك كل شهر، كيردوها لك كامله. وهادشي حتى l'université كتعملها. L'université راه ترجع لك فلوسك الا ما بقيتيشي من غير 150 اورو. هادو ماشي 150، هادو قلنا 350، تسمح لي. وشحال كنبلوكيو؟ 803. حتى هنايا حتى في 803. علاش؟ لان كيف ما قلت لكم، هذا هو الحساب اللي عامله l'office des étrangers، يعني هذا ال ministère اللي كتقول OK، ها شحال الواحد التلميذ خصو باش يعيش، وهذا هو المبلغ اللي كتقدرو. فاي واحد ولا في ال blocage université ولا باش يصرف عليك ال garant ولا باش تعمل عند ستودلي، 803 كتضربها في 12 كتجيك 9636. هاد 9636 d'office غتحتاجها في ال blocage فين ما كنتي. كتزيد عليها les services، كتزيد عليها ال frais ديال ال service. Donc في ستودلي كتخلص 350، الا مشيتي l'université كتخلص 150. OK، هاد الفلوس هاد ديال ال service راه ما كيردوهم لكشي، واخا يكون لي كان، واخا يرجعوا لك فلوس، واخا ما تقبلكش الفيزا. هادوك صافي، هادوك فلوسهم ديال الخدمات اللي خدموا معاك، ديال ال dossier اللي فتحوا لك وديك الشيء. بالنسبه للباقيه، كيف ما قلنا، هذيك كتبقى ترجع لك بشويه بشويه كل شهر حتى لاخر العام. ومن بعد الا مثلا وقع ما وقع، الله يستر، ما تقبلت لك شي الفيزا اولا مثلا ما بغيتيش تكمل في l'université ولا، المهم ديك الساعه كيردوا لك فلوسك حتى فين وصلوا معاك في الشهر. مثلا قررتي في شهر 1 ما بغيتيش تكمل في l'université، غتبدل لبلاصه اخرى، ايوا الفلوس اللي عطاوك من ديك الساعه لهاديك راه ما غيردوهم لك شي، والباقي غيردوه لك. المهم هادي راه باينه. Donc هذا بالنسبه لل blocage. هذا واحده من les options بالنسبه كيف ما قلت للفيزا اللي مهمه، ولكن بزاف ما كينتبهولهاش، كيبقاو مبلوكيين مع ال garant، ما عنديش شكون يكون garant ديالي. ف كاين ال blocage يمكن لكم دوزو منه حتى هو، وكيف ما قلت فلوسكم في الاخر راه كترجعوهم لكم، غير كترجعوهم شويه بشويه. ستودلي بزاف الناس ما كانوش كيعرفوها ولا بزاف كيخافوا منها. كيف ما قلت لكم، راه معترف بها من عند الوزاره، وهي option جديده عليها، بزاف ما كيعرفوهاش. حاولت انني نشرح لكم داكشي brièvement، يعني مختصر، ونوضح الصوره اكثر. فكنتمنى تكونوا فهمتوهم. بالنسبه للناس اللي مهتمين بال garant، يمكن لهم يمشيو يشوفوا الفيديو اللي قبل، و الفيزا حتى هي ما تنساوش تشوفوا شنو كتحتاجوا بالنسبه للفيزا. ولا بقى لكم شي تساؤل خليوها لي في les commentaires، سواء على ستودلي ولا على شي حاجه اخرى. وبالنسبه les cas urgents privés، يمكن لكم تدخلوا عندي الانستغرام، راه غتلقاوه حتى هو تحت. كنشكركم انكم وصلتوا لهنايا، كنتمنى يكون الفيديو عجبكم وتكونوا فهمتوا اكثر الحاجات اللي ما كانوش واضحين بالنسبه لكم. نتلاقاو فيديو ماجي ان شاء الله، وكنتمنى التوفيق للجميع.